وين اروح؟ وين اولي؟ لا اكو بوقه، لا اكو شيء. خل اروح اشوف وين دعنون، نشوف انه بوقه شيء. لا اكو بوقه، لا اكو شيء. هذا دعنون، قواك الله. هلا طنون، هلا بيك. شنو هلا؟ ماكو لا بوقه لا شيء. تعال اقعد، تعال اقعد، هسه خلينا نسولف. يلا سولف، شنو عندك؟ انا ضامن نعال ما عندي، ماكو بوقه نبوكي. اجوانا جيران جدا، ايش رايك نطفر عليهم ابوكم؟ يلا، الله ويدك. يلا قوم، خل نروح نسوي لنا خطه. شنو هي الخطة؟ انت راح تطفر من الباب القدام وانا راح اطفر من السياج. يلا، هذا هو. هذا البيت، وانا راح اروح افتر منه اطفر السياج. يلا توكل. ولك شنو هذا الصوت؟ كضيتك، ايش عندك داخل البيتي؟ تعال قل لي هسه، ايش عندك داخل البيتي؟ والله ما جاي اسوي شيء، انا حرامي بس جيت ابوقه. النوم ما تخاف وتحكيها صدق وجاي تبوق من بيتي؟ تعال هسه اريدك تقول لي يا هو وياك بعد. انا وياي بس واحد قمز من السياج، راح يدخل من ذاك الباب الثاني. زين، وقلت لي وانت هسه راح اخذك تدلينا عليه. بس انا بعدني ما بقيت شيء. حرام وداخل البيت وكضيتك وتريد تبوق؟ تمشي وياي نروح نكض صاحبك الثاني. يلا امشي. هاد بس كون ما حد كضاه. صاحبك دخل من الباب الثاني، مو؟ هسه نروح نكضه. طلع طلع طلع. هذاك الطبل الغرفة. ولك هذا انت، تعال اليوم اللي اسلمكم للشرطه. اوقف كضيتك، اوقف كضيتك، انت حرامي. اوقف نفسك. ولك هذا السوالف وجاي تعبرهن علي، بالله تعال لي جاي. والله قلت لك لا تحرك، احنا جينا بس نبوق. ولك انه بكل صلافه تقولها تريد تبوق وتطلع، بالله تعال، بالله تعال، بالله وينها؟ خلينا نشوف وينها، مو حاط ايدك جواك؟